السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بخصوص الفيلر أو الأساس، البطانة اللي بنبطنها فوق المعجون. أنت راجل محترف ومية مية وكل حاجة، لكن عاوزين نأكد على حاجتين مهمين جدا بيتسببوا في تقشير الفيلر: تنفيس الفيلر، هشاشة الفيلر. الفيلر بينزل زي البودرة، الفيلر مش نازل ناعم. الحاجتين دول خف الفيلر، وركز كويس قوي في خف الفيلر دي عشان خاطر يعني دي عليها عامل كبير ومهم جدا تفهم خف الفيلر دي. النقطه دي مهمه جدا، خف الفيلر، ركز معايا. والحاجه التانيه التنر الشل. التنر الشل اللي هو بتاع الجراكن، اللي هو بتاع غسيل المسدسات، اللي هو التنر الدوكو. التنر ده لغسيل المسدسات مش للفيلر. تيجي حتى تمسك الفيلر ده تلاقيه بقى يلزق كده، بقى عامل زي ما تفهمش الفيلر التنر ده بتاع ايه. ده ما يتضافش على الفيلر، دي اول حاجه. تاني خطوه معانا طريقه خف الفيلر. تركز قوي بقى مع خف الفيلر. ليه؟ طب ما احنا بنخف الفيلر عادي وما بيحصلش حاجه. بص، الفيلر ده، الفيلر او الاساس، في شركات بتنزل علبة الفيلر معاها علبة المصلب بتاعها. علبة الفيلر دي بتتخف علبة المصلب دي، ولا اكتر ولا اقل. وعايزين نركز كده في النقطة دي، ولا اكتر ولا اقل. وفي شركات تانية بتنزل علبة الفيلر ومعاها علبة مصلب، لكن مش شرط علبة المصلب دي تفضيها على الفيلر كله، مش شرط. يعني في شركات بتنزل كده وشركات بتنزل كده، فلازم نحاذر من حاجه زي كده. طب المفيد نخف الفيلر ازاي؟ الفيلر يتخف بالمسطره. اهم حاجه المسطره دي. ليه المسطره دي؟ نبص بقى، لو ما خفناش بالمسطره ايه اللي هيحصل؟ احنا عندنا علبه الفيلر مقفوله، اللي مش معاه المسطره دي ومعاه مسطره زي كده، دي ليها فيديو لوحده ازاي تحول المسطره دي او تشغل المسطره دي لو انت معكش المسطره دي. نبص بقى في الكلام ده. احنا عندنا علبة الفيلر بتيجي تقريبا 1300 جرام او 1400 جرام او 1000 ونص. 1400 جرام فيلر صافي. علبة المصلب اللي بتيجي معاها في اغلب الشركات المفروض بتتخف 4-1-1 او 125-25. يعني ال 1400 جرام دول هيتخفوا على المسطرة اللي هي 4-1-1. يبقى من هنا كده 4 فيلر، اقوم جاي مزود هنا المصلب، اقوم جاي مزود هنا التنر. كده خد ايه؟ الربع مصلب والربع تنر. على ايه؟ على حجم الفيلر، مش على وزن الفيلر. ليه؟ لان علبة الفيلر 1400 جرام، لو هي واخدة ربع وزنها مصلب يبقى المفروض تاخد قد ايه؟ اقسم ال 1400 على الاربعة، نص ال 1400 700، ونص ال 700 350. يبقى احنا نحط لها قد ايه؟ مصلب 350 مصلب. غلط، بدليل ان علبة المصلب اللي جاية معاها 250. انت تتعامل مع علبة الفيلر دي ان هي 1000 جرام، مالكش دعوة بقى اللي جوه قد ايه. طيب احنا معانا دلوقتي علبة الفيلر دي فتحناها وخدنا نص الكمية اللي جوه وحطينا عليها نص المصلب. علبة المصلب دي ضاعت مني وانا معايا شوية فيلر، اخفهم ازاي؟ اجيب عايز اخف مثلا ربع كيلو. الربع كيلو نصهم 125، يعني نص ال 125 بقى هيبقى كام؟ هيبقى حوالي 60 جرام او 5 او 62 جرام. يبقى انا ينفع اجيب الربع كيلو احط له 62 جرام تنر لان دون ربع، وركز معايا. لا، احنا كده جبنا 200 اهو. جبنا يعني هنفرض ان اللي اتبقى معانا في العلبه 1000 جرام فيلر، والفيلر دون مكتوب على النشره الفنيه بتاعته العلبه بتاعته بيتخف 125 او 4-1-1. هو يقصد 4-1-1 على المسطره. انت بقى لو جبت ال 1000 جرام دول حطيت لهم 250 مصلب و250 تنر زي ما مكتوب على العلبه، غلط. كده هيبقى انت اديت كميه مصلب اكتر. ليه؟ لان انت لو حطيت المسطره في ال 1000 جرام على ال 1000 جرام فيلر اللي في العلبه، هنفرض ان ال 1000 جرام جم لغايه رقم 3 وزودت انت
رقم ادي 3 اهي، ادي الفيلر جه لغايه رقم 3 اهو، وزودت انت مصلب لغايه رقم 3. عارف شويه المصلب دول هيبقوا كام جرام تنر؟ تقريبا مش هيبقوا 250، هيبقوا اقل، هيعملوا حوالي معاك 200 جرام مصلب. هتزود انت هنا المصلب لغايه هنا، وهترجع تزود تنر. لو زودت على 1000 جرام فيلر دول 250 جرام تنر، كده انت مديله تنر اكتر من حقه. لو زودت على المسطره، هتيجي توزن كميه التنر اللي انت حطيتها على المسطره، هتلاقي نفسك حطيت 200 جرام تنر مش 250. ممكن يزيد سن او يقل سنه. شويه المصلب او شويه الحاجات اللي هم بيزيدوا او يقلوا دولا بيعملوا مشاكل كبيره جدا في التصلب بتاع الفيلر. ونفس الكلام ده ركز معاه في الابيض. انت لو جبت الابيض اللي هو الابيض الساده، لو جبت علبه كيلو الابيض واتعاملت معاها بغير المسطره، هتلاقي نفسك بتدي كميه اكبر من اللي هي محتاجاه. يعني كميه الابيض تيجي في شركات الابيض دي مسكنا كيلوهات الابيض بتعدي ال 1000 جرام، كيلو الابيض يعمل لك 1300 جرام، وهو بيقول لك اديله نصه مصلب. يعني ال 1300 جرام على دماغنا كده ياخدوا كام؟ ياخدوا نص 1300 يبقى 650. غلط غلط. علبه اللتر دي تتعامل معاها ان هي 1000 جرام، تديها هي نعم 1300 جرام ابيض، لكن تديها 500 جرام مصلب مش اكتر. انت هات ال 1300 جرام دول وحط المسطره دي فيهم، هتعدلك اي مكان، هتعدلك لغايه 6. مستوى الابيض جه لغايه 6. زود بقى في مصلب، زود في مصلب لغايه رقم 6 الناحيه الثانيه هنا اهو، هتلاقي نفسك مزود كميه المصلب ديت 500 جرام مش اكتر. مع انك انت لو كنت خفيتها على الميزان كنت هتلاقي نفسك بتديها كميه مصلب اكتر من اللي هي محتاجاه. ونفس الكلام في التنر، والكلام ده هيسبب لك مشكله بعد كده. فمهم جدا الفيلر ده، عشان خاطر الفيلر ده بيحصل بسببه مشاكل كتير، تقشير. وتلاقي الفيلر التنر الدوكو ده تيجي ترش الفيلر على العربيه، تلاقي الفيلر نازل ناشف، نازل خشن. ليه؟ التنر الدوكو ده يعني قبل ما بينزل على العربيه بتلاقيه طار في الهواء، ينشف الفيلر قبل ما ينزل على العربيه. والمفروض المسام الخربشه اللي انت عاملها في المعجون، المفروض الفيلر ده ينزل ناعم في قلب الخربشه دي ويملاها، يتخف بالتنر الفرن اللي هو نفس التنر اللي بيتخف بيه الورنيش والبويه الساده واللون. تنر نضيف. كل سيستم بيكون عامل لنفسه تنر خاص بالبيس كوت والكلير كوت. تنر سريع، تنر بطيء، ممكن يكون غالي شويه بس هيرحمك من مشاكل كتيره. تشتغل بالفيلر ده ان شاء الله مش هتسبب لك اي مشاكل. كيلو العربيه عايزه كيلو فيلر، هتلاقي العربيه اتلمت بكيلو الفيلر. فحبينا ناكد على نقطه بسيطه. معلش ناس كتير ممكن تكون عارفه المعلومه، لكن في ناس ممكن ما تكونش عارفه المعلومه. مهم جدا الفيلر يتخف بتنر فرن. تنر الدوكو ده او التنر الشله ده لغسيل المسدسات، يتخف بيه بويا دوكو. ده هو مش بتاع تنر، مش بتاع بويا فرن. ونفس الكلام المسطره. معكش المسطره دي، في فيديو هتلاقيه في التعليم مثبت ان شاء الله، تجيب مسطره حديد زي اللي معانا دي وتحولها لديت. هي طريقتها سهله جدا يعني، مش قصه. عندك اي اضافه سيبها في التعليقات، في اخواتك. ما تنسوناش في الدعاء. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.